مرحبا بالجميع وبتلاميذ السنة الثالثة متوسط خاصة. اليوم درس جديد في اللغة الفرنسية. المرة الماضية تناولنا درس لو شون ليكسيكال، هو درس سهل جدا جدا جدا، إن شاء الله تكونوا فهمتوه، ما فيهاش حاجة صعيبة. يعني اليوم نفس الدرس، يعني ماشي نفس الدرس لكن درس سهل أيضا، اللي هو les indicateurs de lieu et de temps. Les indicateurs de lieu et de temps apportant des précisions sur l'événement. أول حاجة واش معناتها لي زانديكاتور دو لو دو طون؟ كيما نقولوا لها بالعربيه الفصحى ظرف مكان وظرف زمان. هنا وشنو قالك لي زانديكاتور دو لو دو طون ولا ظرف مكان وظرف زمان يعطوا لك معلومات على هذيك لاكسيون ولا الحدث ولا الحاجه اللي صارت. il y a deux, il y a CCT, CCL. CCT c'est le temps, CCL c'est le lieu. باش نعرفوا لو طون ولا وقتاش صرات نطرحوا لا كيستيون كون. باش نعرفوا لو ليو نطرحوا لا كيستيون. هنايا الكون يعني كون تعني متى و تعني اين. بليكزارسي بلي زيكزامبل زيدو تفهموا اكتر واكتر. كون a été lancée cette campagne، يعني هنا سألنا على الوقت، وقتاش صارت cette campagne. cette semaine يعني هذا c'est un CCT، c'est le temps où s'est passé l'événement، أين وقعت l'action الحاجة هذيك. à travers 34 cités de la capitale، في 34 cité de la capitale في المستشفى. هنايا يعني هنا تانيت نفس الحاجة، باش نسألو وين صرات سألنا بأو اللي هو CCL، يعني هذايا يعتبر complètement un CCL. Un bateau de croisière s'est échoué près des côtes italiennes en janvier 2012. وش معناتها؟ بون نتوما اول حاجه كي ديروها تقلبوا، يعني هما بيان سور في الاختبار يقول لك relève dans cette phrase، يعني يعطيك une phrase comme ça، يقول لك ابحث عن لو سي سي ال لو سي سي تي. دوك انت اول حاجه ديرها واش تقلب وين البلايص، مثلا قالك في طون الجي تاكي تلقى الجي بلاصه، يعني كنعرفوا الجي بلاصه، يعني طنت هذيك تطلع تكتب سي سي ال كي معناها سي لا ميم شوز. il y a un bon exemple. un bateau de croisière s'est échoué près des côtes italiennes en janvier 2012. انا كي نقلب هنا نقلب هنا ما كاش دوتو سي سي ال ولا سي سي تي. نقلب في لا دوزيام فراز il y a des côtés italiens c'est un plat c'est un lieu، يعني هذه بلاصه. et با هذه وا c'est un سي سي ال. كي نديو حنطرحو السؤال ou le bateau de croisière des côtes s'est échoué près des côtes italiens. bon لا كيستيون اللي قلتها لكم يعني ماشي دقيقه، يعني نتوما المهم تاعكم واش انه لو سي سي ال هذا هو يعني البلاصه. كي تلقاو مكان كيما الجي كيما بليزيور كيما البليده، كيما حتى لو كان تكون مثلا حي، تكون مثلا زرهوني مختار، تكون محمديه، تكون اي حاجه، مهم هذيك بلاصه، هذاك يعتبر سي سي ال. janvier 2012 سيتي، يعني وقتها صرات هادية دون في جانفي 2012، هذا سي سي تي. باش نحبو مثلا باش نحب نعرف وراه لو سي سي ال وراه سي سي تي، نطرح لا كيستيون كون اي او باش نعرف راه لو سي سي ال و سي سي تي. لو سي سي تي قلنا الوقت وقتها صرات، لو سي سي ال سي وقتها ماشي وقتها وين صرات. هذا هو الدرس، يعني سهل وبسيط. انا يعني باش في القسم تاعي باش فهم تلاميذي
درت لهم نفس الشرح هذا، لكن انا تعلمتهم بزاف لي اكتيفيتي. كي تروحوا للكتاب تلقاو بليزيور اكتيفيتي، يعني ما شاء الله هايلين، يعني باش مليحه بزاف، يعني باش تفهمي فيهم، تزيدي تفهمينهم منهم كتر وكتر. هذا هو الدرس تاع نهار اليوم. ما تنساوش ديروا لايك وتفعلوا الجرس وتشتركوا بالقناة باش يلحقكم اي درس نحطوه. كما قلت لكم المرة السابقة، اذا لقيت لي كومونتير بزاف راح نولي ندير لكم مادة اللغة الانجليزية والعربية. اي كاستيون ولا اي حاجة ما عرفتوهاش، اي درس راكو حابين نديره لكم بيان سور تاع لي تخوازيام اني، اكتبوه لي في لي كومونتير وانا نعاونكم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.